بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. هذه صورة الضلال التي كان عليها العرب المشركون، إنكارهم للبعث وأنه لا يكون، وأنهم ظنوا واعتقدوا أنه ليست إلا هي هذه الحياة الدنيا فقط، وأنه لا بعث ولا نشور بعد ذلك. قالوا إن هي إلا أرحام تدفع وأرض تبلى، ولا يمكن أن يكون هناك بعث ولا نشور. قال جل وعلا: وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا. ما هي يعني ما نحن فيه فقط هي هذه الحياة الدنيا، ليست هناك حياة أخرى، نموت ونحيا. قدموا الموت لأنه الحقيقة القادمة أمام، ونحيا اللي هو حياتهم الأولى. وما يهلكنا إلا الدهر، ما يهلكنا في الهلاك بعد ذلك إلا الدهر اللي هو الزمان. كروا يعني الجديدان الليل والنهار، فالليل والنهار هي التي إنسان إذا استنفذ هذه مدة حياته فإنه يموت، ليس هناك أي يعني حياة بعد ذلك، وإنما استنفاذ فقط مدته التي يعني هي في هذه الحياة، كما هي المدة الحياة لكافة الأحياء للشجر ولغيره. قال جل وعلا: وما لهم بذلك من علم، يعني أنهم عندما قالوا هذا وقطعوا هذا إنما قالوا بالظن والتخمين، ما في علم، ما في شيء استندوا إليه، لا عندهم، ما عندهم أثار من علم على هذا الذي يقول، إنهم إلا يظنون. إنما هم قالوا هذا بالظن والتخمين وليس عندهم أي برهان ولا أي دليل. ثم قال جل وعلا: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. وإذا تتلى عليهم، تقرأ، تتلى التلاوة القراءة عليهم على هؤلاء الكفار آياتنا بينات، آيات الله بينات، آيات الله المنزلة من عنده سبحانه وتعالى بينات واضحات في أن هناك بعث، هناك نشور، فيه جنة، فيه نار. هذا تحمل الخبر الصادق من الله تبارك وتعالى، والخبر الصادق الذي قام على صدقه كل هذه البراهين. فمحمد صادق صلوات الله وسلامه عليه، هذا النبي جاء بالهدى والنور من الله تبارك وتعالى، ولا يمكن أن يتطرق يعني الشك إلى كلامه، فإنه قد نشأ فيهم صلى الله عليه وسلم 40 سنة لم يجرب عليه كذبا، فكيف يكذب على الله؟ يخبرهم بهذا. هذا فإخبار الله تبارك وتعالى. كذلك كل ما ظنوه من أن هذا يعني يستحيل بين الله تبارك وتعالى أنه يعني في مقدوره وميسوره سبحانه وتعالى. إعادة الحياة مرة ثانية ليست بمستعصاة على الله تبارك وتعالى، فهو الذي أنشأ الخلق يوم أنشأه سبحانه وتعالى، وبالتالي هو يعيده، فهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام هي رميم، قل يحييها الذي أنشاها أول مرة. ثم حملت آيات الله تبارك وتعالى البراهين أنه الله لا يمكن أن يجعل يعني خلقه سدى وعبثا، فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين؟ أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض، أم نجعل المتقين كالفجار فيجعلهم الله تبارك وتعالى مصيرهم واحد؟ أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. لا يمكن أن يكون هذا حكم الله، وإلا كان هذا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، فتعالى الله الملك الحق. فالله تبارك وتعالى أنزل لهم آياته وتحمل البراهين. أولا الخبر، ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين، فأتاهم الخبر الإلهي بأن فيه هناك يوم القيامة، وأقسم الله تبارك وتعالى لهم، أمر النبي أن يقسم لهم بالأيمان أن فيه يوم قيامة وفيه بعث ونشور، وأن هذا الذي استعظموه من إعادة الحياة مرة ثانية أنها هينة على الله تبارك وتعالى، وأنها سهلة عليه، وأنهم هم يرون كيف أن الله يحيي الأرض بعد موتها، وكيف يرون أن الله تبارك وتعالى يخرج الشيء من ضده، وهم يرون أن الله بدأهم ولم يكونوا شيئا، فبالتالي يستطيع أن يعيدهم سبحانه وتعالى. فتنزل عليهم آيات الله تبارك وتعالى وبراهينه في هذا الأمر واضحة بينة، يخبرهم الله بهذا، لكنهم يردوا كل هذا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. ما كان حجتهم يعني الدليل الذي عندهم أو البرهان الذي عندهم، الحجة التي يدلون بها، سميت حجة وليست بحجة، هي ما هي حجة، ولكن هذا لأنه جاء في معرض يعني الإثبات عندهم والبرهان، هذا حجته، هذا الذي قالوه وهو ليس بحجة. ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين، يعني إن كنتم تخبروننا بالفعل بأن هناك يوم بعث ويوم نشور، فخلوا آبائنا يطلعوا، خلينا نرى آبائنا الذين ماتوا، أخرجوهم لنا من القبور حتى نشاهدهم، وعند ذلك نصدق أنه سيكون هناك بعث ونشور. ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قال الله تبارك وتعالى مجيبا على تعنتهم وعلى جهلهم وكفرهم: قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قل لهم الله يحييكم، هذه برهان ديت، الله يحييكم مما كنتم لا شيء، كنتم أمواتا فأحياكم الله تبارك وتعالى، كنتم أيها الجميع الآن الذين أنتم على ظهر الأرض كنتم أمواتا لم تكونوا شيئا، أموات، ثم إن الله تبارك وتعالى أنشأكم. قل الله يحييكم ثم يميتكم، فالله هو القادر على الموت كذلك، تموت رغما عنك، وهذا الله تبارك وتعالى هو فاعله سبحانه وتعالى وهو الآمر به. ثم يميتكم ثم يحييكم، فما دام أنه سبحانه وتعالى هو الذي أحياكم من العدم وهو الذي حكم عليكم بالموت لا شك، وهو الذي يخبركم هنا بأنه هو الذي يحييكم من مرة ثانية. ثم إليه ترجعون، لا بد من رجوعكم إليه، ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، لا بد يجمع الجميع ليوم القيامة لا ريب فيه، ليعطي كل عامل بما عمل، لأنه الرب الحكيم العليم سبحانه وتعالى الذي لا بد أن يجازي كل عامل بما عمل. ثم يجمعكم إلى يوم القيامة، ثم قال الله في يوم القيامة لا ريب فيه، لا شك فيه، ليس في هذا اليوم شك بأي وجه من الشكوك، برهانه قائم، والله الذي يخبر به سبحانه وتعالى وهو القادر على أن يوجد هذا اليوم، لأنه هو الرب الذي لا يعجزه شيء سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ومع هذا الخبر الإلهي وهذا البرهان القائم الذي يعطيه الله تبارك وتعالى والحجة الظاهرة القوية، إلا أن أكثر الناس لا يعلمون، يعني بقيام هذا اليوم، وأصبح حالهم حال الجاهل. ومعنى أنهم لا يعلمون ليس أنهم جاهلوه، ولكنهم خلاص يعني أصبحوا في حكم رفضه ومنعه كأنهم لا يعلمون به، فهم غافلون عنه منساقون إليه رافضون له بس، ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
ثم قال جل وعلا: ولله ملك السماوات والأرض. ولله لا لغيره سبحانه وتعالى. قدم هنا يعني المعمول على العامل لبين أنه له وحده سبحانه وتعالى. ملك السماوات والأرض لله لا لغيره سبحانه وتعالى. فقدم الخبر هنا على يعني المبتدأ لبيان إن هذا له وحده، للحصر، لله لا لغيره. ولله ملك السماوات والأرض. ملكها، الله يملك السماوات والأرض ملك رقبة، ملك ذات، وذلك أنه هو الذي أنشأها من العدم سبحانه وتعالى. وملك تصريف، فهو الذي يتصرف فيها سبحانه وتعالى. فكل مخلوق من هذه المخلوقات الله هو الذي يتصرف فيه، هو الذي يتصرف في الشمس، في القمر، في النجوم، في السماوات، في الليل، في النهار، في كل المخلوقات. كل مخلوقات هذه، كل مخلوقات من النملة الصغيرة إلى الفيل الكبير، من البشر إلى الملائكة إلى غيرهم، المتصرف فيهم هو الله وحده سبحانه وتعالى. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. فالتصريف كله لله. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل، الموكل بكل شيء. فكل شيء هو الموكل به سبحانه وتعالى، إحياء، إماتة، خلقا، ضحكا، بكاء، صورة من الصور. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء، يعني ما شاء الله عز وجل ركبك. فيركبه الله، كل مخلوق ركبه الله تبارك وتعالى في صورته التي اختارها الله تبارك وتعالى. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فهذا الله تبارك وتعالى له ملك السماوات والأرض، ملك ذات وملك تصريف. وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى. فالخلق له كله والتصريف له كله سبحانه وتعالى. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. يوم تقوم الساعة، تقوم يوم القيامة، يومئذ يخسر المبطلون. وقد خسروا في الدنيا، لكن خسارتهم ما كانت ظاهرة لهم. المبطل هو خسران يوم أن غضب الله تبارك وتعالى عليه في هذه الدنيا وأضله الله عز وجل على علم، وختم على سمعه وقلبه. خلاص هو خسران من هذا الآن، يسير في الخسارة، لكن ما كان متبينا له ولا كان ظاهرا له. لكن في يوم القيامة تظهر خسارته. هنا تظهر خسارته لنفسه. ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. والخسارة لكل شيء، يخسر نفسه، يخسر أهله، ماله، طبعا هذا فضلا عن ماله وولده، كل هذا خسره. ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. المبطلون فاعل الباطل، الذين قالوا بهذا الباطل، وهذا الباطل الذي قالوه أنه لا بعث ولا نشور ولا حساب يوم القيامة. ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون وترى كل أمة جاثية. الله. وترى حيث ترى في هذا اليوم كل أمة جماعة كانت مجتمعة من الأمم، وذلك أن كل أمة تحشر ليشهد عليها رسولها الذي أرسله الله تبارك وتعالى فيها. جاثية، الجثو هو القيام على الركب، مش قيام على الأقدام، وإنما يقوم على الركب. وهذه قيام الذليل. قيام الذليل عندما يذل الأمر لا يقف على قدميه، لأن الوقوف على القدمين هذا نوع من يعني الانتصاب.
ولكن هذا يقف على ركبتيه، يكون وقوفه على ركبتيه، فهذا لديت مع يعني ثني رأسه وتنكيس رأسه، فيكون هذا غاية الذل. وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها، كل أمة من هذه الأمم تدعى إلى كتابها، يعني يدعى كل فرد فيها إلى كتاب أعماله، فإنه تتطاير الصحف وآخذ بيمينه وآخذ بشماله من وراء ظهره. فالمؤمن يأتيه عندما تطير الصحف والناس في المحشر، فإن كل إنسان يأتيه كتاب أعماله على طول إليه، كأنه رصاصة يعني موجهة إلى يعني ما صوبت له، فتأتيه حيث هو كتابه. فالمؤمن يجد كتابه على طول أتاه من أمامه فيأخذه بيمينه، وأما الكافر فإنه يأتيه كتابه يضربه من وراء ظهره فيتناوله بشماله. وهذا احتقار واستهزاء له، حتى هذه صورة أخذ الكتاب تكون صورة مهينة له. كل أمة تدعى إلى كتابها، خلاص يقال لكل أحد اقرأ كتابك، كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا، هذا كتاب أعمالك. فالمؤمن طبعا عندما يفتح كتابه ويرى أنه قد سطرت فيه أعماله البيضاء الطيبة، أعماله الصالحة، وأنه كتاب ما ترك الله تبارك وتعالى له من عمل من أعماله الصالحة إلا وهو مسجل كتبه، فعند ذلك يطير من الفرحة، يطير من الفرحة ويصرخ في الناس: هاؤم اقرأوا كتابي، هاؤم يا ناس اقرأوا كتابيه، ويفرح لعمله: إني ظننت أني ملاق حسابيه. يقول: أنا كنت معتقد أننا يعني أن هناك بعث ونشور وسنلقى الحساب، وقد عملت لهذا اليوم، هذا هو الفوز المبين. وأما الكافر والمنافق عياذا بالله، فإنه عندما يفتح يعني صحائفه ويرى أعماله السوداء قد سطرت على طول، يسود وجهه سوادا إثر سواد، كأنما أغشيت وجوههم قطعة من الليل مظلمة، ويقول يصرخ: يا ليتني لم أوت كتابيا ولم أدري ما حسابي، يا ليتها كانت القاضية، هناك المرة الأولى في الموت، ما أغنى عني مالية، هلك عني سلطانية، ما أغنى عني مالية. هذا الخسارة، ظهور الخسارة، مال ذهب، السلطان ذهب، السلطان وهو القوة التي كان فيها من الأعوان والأنصار والجيوش والحرس والحشم والخدم، كل هذا راح، هلك عني سلطاني. فالله تبارك وتعالى ينقل لنا من هذا الغيب الذي يكون ينقله لنا وكأننا نشاهده. قل هذا هو الصورة التي سيكون عليها الأمر. وترى عندما ترى كل أمة جاثية واقف على الركب، كل أمة تدعى إلى كتابها، وذلك أنه يقال لكل أحد اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيب. اليوم تجزون ما كنتم تعملون، اليوم هذا يوم القيامة، تجزون، كل يأخذ جزاء ما كان يعمله في الدنيا. هذا من عدل الله تبارك وتعالى ورحمته. ألست تريد أنت خلاص لا تحمل وزر غيرك، هذا كتابك، كتاب أعمالك، هذا كل ما فعلته مسطر، كما قال جل وعلا: وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. الكافر طبعا اشتد يعني غيظه وألمه وحسرته، ويقول: يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. قال جل وعلا: وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا مكتوب، وما عملت من سوء، هذه النفس السيئة التي عملت السوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. فالله تبارك وتعالى يخبر عن هذا المنظر الفظيع وهذا الأمر يعني العظيم، فيقول: وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها، اليوم تجزون ما كنتم تعملون، هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق. هذا كتابنا نسبه الله تبارك وتعالى الكتاب إلى نفسه، وذلك أنه الآمر به، وأنه هو الذي أمر بأن يكتب على كل إنسان
كل عمل عمله. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. فلا يلفظ من قول بنت شفا إلا لديه رقيب عتيد ملكان يسجلان أعماله على الحصر ولا يتركان شيء. حتى لو هم بعمل يقول يا ربي يعني هم بهذا العمل، فالسيئة الله تبارك وتعالى يقول اتركوه، فإن عملها فاكتبوها وإن لم يعملها اكتبوها له حسنة كاملة. فهذا مما كتب الله تبارك وتعالى الحسنات والسيئات، كما جاء في الحديث إن الله كتب الحسنات والسيئات فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله له حسنة كاملة. الله من رحمته سبحانه وتعالى وإحسانه يهم بالخير فيكتبها الله له حسنة كاملة. ومن هم بحسنة فعملها فإن عمل هذه الحسنة كتبت له 10 حسنات، الحد الأدنى إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. الحد الأدنى 10، تصدق بدينار كتب كأنه تصدق ب10. فإن كان هذه الصدقة في سبيل الله كتبت ب700 ضعف. كما جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بناقة مخطومة للجهاد، فقال له النبي لك بها 700 ناقة مخطومة يوم القيامة. كأنك أنت جبت الآن قطيع من الإبل 700 بعير أو 700 ناقة مخطومة بهذه الصفر كأنك تصدقت بها، فيكتب الله تبارك وتعالى له أجر صدقته 700 ضعف. فهذا في الحسنات. وفي السيئات يقول النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه سبحانه وتعالى ومن هم بسيئة فلم يعملها كاتبها الله له حسنة كاملة، لأنه ترك هذه السيئة بعد ما هم بها. إذا تركها لله تبارك وتعالى يكتبها الله تبارك وتعالى له حسنة كاملة. فإن عملها كتبت سيئة واحدة، إذا عمل السيئة لم تكتب له إلا واحدة. وطبعا من غلبت آحاده وعشراته بئس له، بئس الخاسر الذي تغلب آحاده السيئة واحدة ما تكتب إلا واحدة، ما تكتب 10 ولا 700 ضعف ولا أضعاف كثيرة كالحسنات، وإنما تكتب السيئة مهما كانت هي سيئة واحدة. فالذي جمع من السيئات الآحاد ما يغلب به الحسنات العشرات فهذا خاسر، هذا بئست خسارته. هذا يقال لهم هذا كتابنا، أي الكتاب الأعمال الذي كتب هذا من الكتبة الحافظين، إن كل نفس لما عليها حافظ محصي يحصي عليها أعمالها. هذا كتاب نسب إلى الرب تبارك وتعالى، أن الله تبارك وتعالى هو الآمر به وهو المقيم لملائكته بأن يكتبوا. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، قد كتب فيه كل شيء فهو ناطق بالحق عليكم، قد سجل فيه كل الذي عملتموه بالحق بدون أي زيادة وبدون أي تقول وبدون أي كذب. فالملائكة لا يتقولون لا يكذبون لا يضيفون شيئا من عندهم، بل ما فعله الإنسان هو الذي مكتوب فقط. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. إن الرب سبحانه وتعالى يخبر عن نفسه كنا نستنسخ ما كنتم تعملون، نأمر بنسخ ما كنتم تعملون، نسخه كتابته. فإن الله قد أمر بكتابة كل ما يعمله الإنسان حتى لا يبقى لأحد يوم القيامة حجة على الله تبارك وتعالى يقول ما عملت، هذا كتاب. فإن أنكر هذا الكتاب يقيم الله تبارك وتعالى شاهد عليه من نفسه، تشهد يده وتشهد رجله وتشهد جوارحه عليه. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. ثم أخبر الله تبارك وتعالى عن مصير هؤلاء ومصير هؤلاء، مصير الذين أخذوا كتبهم بأيمانهم ومصير الذين أخذوا كتبهم بشمائلهم. والأخذ باليمين والشمال حتم لازم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا، وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا، يدعو نفسه بالهلاك ويصلى سعيرا.
هذا أمر الحتم. وفي الآية الأخرى يقول الله تبارك وتعالى: فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول ها اقرأوا كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. ثم تكون النتيجة: خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين عصارة أهل النار لا يأكله إلا الخاطئون. عياذا بالله تبارك وتعالى من هذا. وهنا يقول الله تبارك وتعالى: فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. هذا المآل، هذا مآل البشر إلى هذين الاثنين، إلى هذا القسمين لا ثالث له. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات، وهذه قد كتبت أعمالهم على التفصيل، قال جل وعلا: فيدخلهم ربهم في رحمته. يدخلهم الله تبارك وتعالى في رحمته، ورحمة الله تبارك وتعالى في هذا اليوم رضوانه وجنته سبحانه وتعالى. يرضى الله تبارك وتعالى عنهم، يدخلهم الله تبارك وتعالى جنته اللي هي دار السرور الدائم ودار الحبور ودار التي فيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون، دار أهل الجنة. فيدخلهم ربهم في رحمته. قال جل وعلا: ذلك هو الفوز المبين. ذلك مشار إليه هنا اللي هو إدخال الله تبارك وتعالى في رحمته عباده المؤمنين الذين آمنوا وعملوا الصالحات، هو الفوز المبين البين الواضح. أن يفوز الإنسان يعني أن ينال المطلوب الأكبر، ولا مطلوب أكبر من هذا المطلوب. ما في مطلوب ومشتهى ومرتقى ممكن يرتقي إليه الإنسان وأمر عظيم يحوزه أكبر من هذا، أن يفوز برضوان الله تبارك وتعالى وجنته ويسعد السعادة التي لا تنتهي ولا تنقطع، فيكون في هذه الدار في قصوره ودوره في الجنة في ثمارها يتقلب في نعيمها مسرورا بكل سرور إلى ما لا نهاية، إلى أمر لا ينقطع ولا ينتهي. هذا هو الفوز المبين، هذا هو حصول المطلوب الأعظم. لا مطلوب ولا مشتهى ولا مرتقى أعظم من هذا. وأما الذين كفروا، ومن هذا الكفر إنكارهم البعث والنشور، فيقال لهم هذا: يبكتون ويؤنبون، فيقال لهم: أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. سؤال للتقرير، ولكنه تقرير للتقبيح، يقبح كذلك وينكل به. أفلم تكن آياتي، آيات الله تبارك وتعالى، تتلى عليكم تقرأ عليكم فاستكبرتم أي عنها، تكبرتم أن تطيعوها وأن تؤمنوا بالله تبارك وتعالى، وكنتم قوما مجرمين. فاعل الإجرام، كنتم قوم فاعل الإجرام، والإجرام الجرم هو الذنب العظيم في حق الله تبارك وتعالى. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. إذا قيل لكم إن وعد الله حق، الله وعدكم، ولا يمكن أن الله تبارك وتعالى يعد وعد ويخلف فيه ولا يكون. وإذا قيل إن وعد الله حق، والنبي أخبر بهذا وأقسم عليه: ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين والساعة لا ريب فيها. الساعة آتية، يوم القيامة آتي، ما فيه ريب فيه، لا شك فيه. قلتم ما ندري ما الساعة. قول ينم عن الاحتقار والاستهزاء والاستكبار، ما ندري ما الساعة. شنو كيف ما تدري ما الساعة وأنت هذا تعلم بها وتخبر بها بتفصيلاتها، وأنه يوم قيامة سيقوم وهذه أخباره بالتفصيل. قلتم ما ندري ما الساعة
نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين، إن نظن إلا ظنا فيما هم فيه من إنكار البعث والنشور، وما نحن بمستيقنين أن يكون مثل هذا الأمر. ما في يقين على هذا الأمر، هذا أمر يعني قد يدخل في الظنون، إنه من باب الاحتمالات، لكنه لا دليل عليه ولا برهان عليه عندهم، وهذا يقولونه كذلك على جهة الاستهزاء بيوم القيامة. قال جل وعلا: وبدا لهم سيئات ما عملوا. ولما أدركنا الوقت نرجع إن شاء الله بقية الآيات في هذه السورة إلى الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.